مساكم الله بالخير والله يحييكم. اليوم من الرياض في معرض البناء السعودي نزور جناح شركة زينكو. خلوكم معنا نشوف المشاركة ونشوف المعرض، خلوكم مع التغطية والله يحييكم جميع. ويا هلا فيكم جميع. الحين زي ما تشوفون وصلنا إلى جناح زينكو في معرض البناء السعودي. بناخذ الحين جولة وبتسمعون منهم وبنشوف وش الجديد عندهم في العروض وفي الأسعار وفي المنتجات. خلوكم معنا والله يبارك للجميع. طبعا هذه التشكيلة اللي تشوفونها من الخلاطات أمامكم هذه تشكيلة خاصة ب 2026 جديدة وما نزلت السوق إلى حد الآن. بتشوفونها قريبا إن شاء الله في ال 12 معرض المنتشرة حول المملكة، وبتكون متوفرة في مستودعاتهم الرئيسية والفرعية. شركة زينكو اللي يميزهم إن عندهم مصانع خاصة فيهم، فيقدرون يوفرون هذه الأشكال ويقدرون يوفرون أشكال ثانية تلبي رغبات الجميع. يا مرحبا، اهلا وسهلا، حياكم الله. معكم محمد الشعلان من معرض زينكو. عندنا تشكيله جديدة طال عمرك، من الشوارات، من المغاسل، الكهرباء، كل شيء تحتاجه من الكهرباء، في الاضاءات، في الادوات الصحية، من التاسيسات والتشطيبات كاملة. عندنا يا طويل العمر الشوارات هنا من اجود الانواع في السوق كمواصفات. النحاس فيها تقريبا 65%، القلب سيراميك، ما بيضرها لا املاح ولا ضغط عالي ولا اي مشكلة بتواجهك. الضمان عليها 5 سنوات ان شاء الله. عندنا كذلك الثريات المعلقة بجميع اشكالها الداخلية والخارجية، بتحصلونها موجودة عندنا في زنكو. عندنا يا طويل العمر تفصيل الثريات المعلقة الكريستال، هذا يعتبر طال عمرك الكتالوج، تفصلها على حسب الطلب والعدد اللي تبغاه والحجم اللي تبغاه. مثال عندك زي هذه عندنا مفصلينها على المعرض 4500 قطعة، مناسبة للفنادق الخمس نجوم والقصور. عندنا يا طويل العمر كمان ال down light، الضمان عليها 5 سنوات، استبدال فوري من أي معرض. يا هلا والله. عندنا المفاتيح والافياش، تشكيله البيانو، ضمان 25 سنة، والتشكيله منها الاسود، منها ال silver، منها الذهبي، منها الابيض، جميع الالوان موجودة عندنا. عندنا الادوات الصحية، منها المغاسل حديثه نزلت وقبل 2026، منتجات 2026 هذه في المعرض البناء، ومنها في معارضنا حاليا متوفرة. عندنا الانارات المغناطيسيه اللي هي ال magnetic، عندنا المرن، عندنا اللطش، عندنا الغاطس منها، وتتحكم بالجوال smart، تتحكم بالالوان، الالوان الاصفر، الابيض، ال off white وال timer، تتحكم فيها في اي وقت، اطفاء وتشغيل. طبعا ما شاء الله في زينكم ضبطين اليوم بالتعاون مع بارنز بالقهوة وجميع المشروبات اللي تبونها. وبكذا وصلنا إلى ختام التغطية في جناح زينكو المشارك في معرض البناء السعودي في هذه السنة وفي هذه النسخة. الله يبارك لهم، شركة متميزة، مصانع خاصة فيهم، 12 معرض تخدمكم، مستودعات فرعية وأساسية في انتظاركم. الله يبارك للجميع ولا تفوتكم التشكيلات الجديدة اللي هي خاصة ب 2026.